السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا الكرام، حديثنا في هذه الحلقة وما يأتي بعدها من حلقات عن موضوع التحريج على الثعابين والحيات التي تكون في البيوت. وهذا الأمر قد ورد فيه حديث ما وقع لذلك الصحابي يوم الخندق حينما استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجع إلى بيته ورأى زوجته على الباب فقال لها: ما بك؟ قالت: على رسلك، ادخل وانظر ما في البيت. فدخل فرأى حية، وفي رواية ثعبان عظيم. قال: فانتظمها بحربته. قالوا: فما يدرى من كان أسرعهم موتا. وحينما بلغ الخبر للرسول صلى الله عليه وسلم قال: إن بالمدينة جنا قد أسلموا، فإذا رأيتم إحداها أو إحداهن فحرجوا عليها 3. قالوا في شرح الحديث 3 مرات أو 3 أيام. العلماء انقسموا في هذا الأمر. عموما الموضوع في هذا والبحث فيه طويل، وكلام العلماء فيه كثير. فمن العلماء من اختص هذا الأمر بحيات البيوت فقط، حيات البيوت فقط، وأما ما كان خارج البيت فلا يحرج عليها وتقتل مباشرة. وبعض العلماء خص من حيات البيوت ما كان في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم دون غيرها من المناطق والبلدان. والصحيح أن هذا الأمر يعم خاصة ما كان في البيوت. وبين العلماء قالوا لأن بها جنا قد أسلم، وقد يكون جني مسلم. وفي رواية قال من عوامر البيوت أو عوامر هذه البيوت، فبين أن قد يظهر شيء من عوامر البيت لسكانه، قد يظهر شيء من عوامر البيت لسكانه. لكل بيت عوامر قد يظهر لبعض الأشخاص في البيت بسبب أو بغير سبب، ابتلاء وامتحان من الله سبحانه وتعالى. فهنا على الإنسان المسلم أن يفعل ماذا؟ أن يحرج عليهم. ما معنى التحريج؟ التحريج معناه التضييق، أو مثل عندنا في بلادنا يقول مثلا: نحرج عليك بالله، كأنه يحلفه بالله ويضيق عليه الخناق بهذا القسم، كأنه تجيب كلامي إلزاما. ومنها قوله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج، سورة الحج الآية 78. ما جعل عليكم من تضييق، أو إنما الأمر فيه سعة وسهولة على المسلم وعلى المؤمن. وجاءت أيضا بمعنى كلمة الاستئذان، هل يستأذن أو ما يستأذن وغير ذلك. كلام العلماء في الشروح التي رأيتها الحقيقة، ونظرت في شروح العلماء، أكثرها كان يتكلم على الشيء الواقع في زمانهم. ما كان هناك شيء مختص بأمر الرقية وما يحدث فيها في هذا الزمان. بمعنى ماذا؟ بمعنى أنه لو قلنا مثلا أن التحريج على الثعابين أو الحيات التي تظهر في البيت، هذا تحرج عليها 3. طيب خارج البيت يقول لا، تقتلها مباشرة. جاء عن بعض العلماء قديما كالإمام الطحاوي وغيره يقول يحرج على الجميع، يحرج على الجميع. وجاءت قصص في هذه الأمور الإمام أحمد بن حنبل. وعند الأحناف أيضا يقول مثلا الحية البيضاء ما تقتل لأنها جان، لكن طبعا هذا ليس بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم جاءت أحاديث تبين أمور وتنفي أمور. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول 5 فواسق قتلهم حلال في الحل والحرم، وذكر منها العقرب والحدأة والثعبان أو الحية. نعم. ومنها ما يقتل في الصلاة أيضا، الثعبان والعقرب تقتل في الصلاة. طيب إذن هذا في البيت، هل يحرج عليها أو تقتل مباشرة؟ هل يحرج عليها أو تقتل مباشرة؟ فمثل ما قلنا اختلف العلماء في هذا الأمر.
صفة التحريج العلماء يقولوا الإنسان يقول مثلا أحرج عليكم بالله أو أستحلفكم بالله أو يعني لا، أو يكفي أن يقول إنسان انتبهوا لو خرجتم لنا مرة أخرى أو ظهرتم لنا مرة أخرى سنقتلكم، أو مثلا نرش الماء المقروء، أو سنفعل كذا أو سنفعل كذا. الشيخ الألباني رحمه الله تعالى حينما سأله سائل عن هذا الأمر فقال ما في شيء تقوله. قال طيب أنا ممكن أقول أي شيء. قال قل أي شيء لكن ما تقول يعني أن هذا حديث صحيح أو أن هذا الشيء الذي ورد في السنة أني أفعله. فهنا أي شيء، مثل ما يأتيك إنسان مثلا تريد تطرد إنسان وتبعد إنسان، تقول له يا أخي أخرج أو اذهب، أو يعني إذا بقيت في هذا المكان سأؤذيك، أي شيء من هذا الكلام. هل هذا الكلام لابد أن يكون باللغة العربية؟ لا، ليس شرط أن يكون باللغة العربية. كل إنسان يقول معنى هذا الكلام بلغته ولا بأس في هذا الأمر. طيب التحريج يكون 3 مرات أو 3 أيام على خلاف العلماء. بعضهم قال يعني مستحيل أن يظهر لي ثعبان يريد أن يهاجمني مثلا وأنا أريد أن أنذره اليوم، أقول أحرج عليك بالله أنك ما تأتيني، وأريد أن انتظر اليوم الثاني ممكن يهجم عليه. وبعضهم قال لا، تحرج عليه أول مرة في نفس الوقت، فإذا ذهب اتركه، إذا رجع اليوم الثاني تحرج عليه تعتبر مرة ثانية، لأني أحرجت عليه اليوم الأول مرة، فإذا رجع تحرج عليه مرة ثانية، فإذا ذهب، إذا رجع المرة الثالثة هذا أخذ 3 مرات في 3 أيام. أو أنك تحرج عليه 3 مرات اذهب وتترك له فترة. والغالب أن الثعبان مثلا إذا ظهر صاحب البيت، يعني الغالب في الناس أنه تجده يتنحى مثلا، يبتعد قليل أو يأخذ حرص أو يريد يأتي بشيء ويستطيع أن يقول هذا الشيء، قلت لك مثلا هذه المرة الثانية أقول لك تذهب، ما ذهب، يقول له المرة الثالثة اذهب، هذه 3 مرات. بعض العلماء قال ويقولها بعدها، أي تكون كأنها مرة رابعة التي فيها يبدأ بقتال ذلك الثعبان أو تلك الحية التي ظهرت في ذلك البيت. واضح؟ نعم. طيب هذا الموقف الذي يقع لهذا الإنسان في المنظر الذي قد يجده أمامه مثلا الثعبان، هل تختلف البيوت عن البيوت؟ نعم تختلف البيوت عن البيوت. وتختلف الحيات عن الحيات؟ نعم تختلف الحيات عن الحيات. هناك حديث في نوعين وصنفين من الحيات الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بقتلهما بدون تحريج بدون أي شيء فيها. يعني لماذا؟ أو ما هي صفاتها؟ ذو الطفيتين والأبتر، يعني فإنهما يسقطان الحبل ويذهب البصر. يعني أحد هذه الحيات إذا نظرت على الإنسان ذهبت ببصره وأصبح أعمى. والثاني ماذا؟ يسقطان الحبل، مجرد ما ينظر في المرأة الحامل يسقط حملها، هكذا من الله سبحانه وتعالى. فهذا النوع وهذه النوعين من الحيات تقتل مباشرة في البيت أو في خارج البيت. أيضا جاءت أحاديث، منها الحديث الصحيح الذي جاء في صحيح مسلم عن أبي السائب وهو كان مولى لهشام بن زهرة، قال دخلت على أبي سعيد الخدري وهو يعني يصلي، قال فجلست يعني أنتظره وسعيد الخدري يصلي، قال فسمعت تحريكا في عراجين البيت، شيء يتحرك في عراجين، ثم رأى حية، قال فتحركت يريد أن يذهب اقتله، قال فأشار إليه يعني كأنه يقول له لا تفعل شيء. بعد ما انتهى من صلاته قال يعني أنا أردت أن أفعل، قال ترى هذا البيت، يعني بيت أشار إلى بيت أبي سعيد الخدري يشير إليه، قال يعني يبين له أن هذا البيت هو البيت الذي مات فيه ذلك الفتى الأنصاري صاحب الحديث الذي ذكرناه من قبل الذي كان في الخندق. وبين أن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بماذا؟ أمر يعني التحريج أولا قبل أن يتصرف الإنسان تصرف. وهذا أيضا وقع مثله لعبد الله بن عمر رضي الله عنه وعن والده عمر بن الخطاب، قال كنت بعد ما سمع حديث الرسول صلى الله عليه وسلم
بقتل الحيات والكلاب يعني الأسود منها وذي الطفيتين والأبتر. فقال أصبحت أتتبعها ما أجد حاجة إلا أقتلها. قال حتى قابلني زيد بن الخطاب فقال له ماذا؟ قال أنا يعني أفعل ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الأمر. قال أما سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل حيات البيوت؟ يعني ما سمعت بهذا؟ الأحاديث في هذا الذي ينظر في هذه الأحاديث يقول نعم نفعل، والآخر يقول ما نفعل. الذي يخص موضوعنا أنك تجد مثلا بعض الناس يقول لا فقط الحيات أو الثعابين إذا ظهرت في البيت للشخص تفعل هذا الفعل، غيرها لا. طيب لو ظهر لي شخص من عمار البيت ظهر لي في غير شكل ثعبان، كيف يكون هذا التصرف؟ ماذا أقول؟ أقول لا، لابد أن يظهر لي في صورة ثعبان، وإذا ما ظهر لي في صورة غير صورة الثعبان يعني أنا ما أحرج عليه، يعني هل يعني ماذا أصنع وماذا أفعل؟ يقول هكذا جاء النص. نقول لا، الموضوع يختلف عن هذا الأمر، سنذكره بإذن الله تعالى في الحلقة التي بعد هذه. إنما أحببت أن أبين هذا الأمر، مسألة التحريج على هذه الحيات التي تظهر في البيوت أو التي تظهر خارج البيت أو التي تظهر خارج البيت، ماذا نفعل معها؟ وسيأتي أيضا تفصيل في هذا الموضوع بإذن الله تعالى. أكتفي بهذا القدر وأرجو ألا أكون قد أطلت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.